Bonjour mes chers élèves, toujours avec l'unité 2, la reproduction chez les plantes, chapitre 4, la reproduction asexuée, ou bien ce qu'on appelle la reproduction végétative. Le cours est dédié franco-commun sciences. Dans ce cours, on va aborder les applications de la multiplication végétative dans le domaine agricole. ديك la multiplication végétative شفنا naturelle الطرق ديال حدوث هاد la multiplication végétative. دابا غادي نشوفوا كيفية استغلال هاد la multiplication végétative في الميدان الفلاحي. La croissance du besoin alimentaire, écologique et industriel conduit l'homme à développer plusieurs techniques de multiplication végétative. بطبيعة الحال باعتبار أن هناك متطلبات غذائية وكذلك بيئية واقتصادية، فالإنسان دائما يبحث عن تطوير أدوات وآليات للاستجابة لهذه الحاجيات ديالو. أول تقنية غادي نشوفوها عندنا التكنيك دو غريفاج. Le greffage est une opération qui consiste à implanter dans les tissus d'une plante un bourgeon ou un fragment quelconque prélevé sur une autre plante ou de la même plante pour que celui-ci continue à croître en faisant corps avec la première. La greffe est le résultat de cette opération. شنو هي الغريفاج؟ Le greffage هي واحد العملية يتم من خلالها زرع أو إدخال ما يسمى greffon، يعني واحد الجزء من النبات كما كتشوفوا معايا هنايا غريفون. إذا عندنا النبات حامل للغريفون يعني هنا فين وقعنا الغريفون، ثم وضعناه على واحد الجذع ديال نبتة أخرى، ممكن تكون نبتة أخرى ممكن تكون نفس النبتة، بهدف يعني إنبات هاد الغريفون باش يعطينا النبتة اللي هي بطبيعة الحال كتشبه النبتة الأصلية ديال الغريفون. وكما كتلاحظوا أن هاد الغريفون كيتميز بتواجد لي بورجون اللي هضرنا عليهم. إذا عقلتوا على لي بورجون قلنا أنها تكون من الميريستين اللي كيسمح بنمو يعني ديفوس نوفو بوس كيتجدد انطلاقا من هاد لابارتي ديال هاد لا بلون. عندنا ما يسمى بورت غريف اي غريفون، طعم وحامل الطعم. حامل الطعم كتكون واحد النبته بطبيعه الحال مرتبطه بالوصول، يعني النبته ديجا كاينه، ثم كنديروا عليها هاد الغريفون اللي غادي ينبت من بعد. يفضل انه يكون فيه هاد لو بورجون اللي غادي يسهل عمليه الانبات ديال النبته الجديده. قلنا ممكن تكون اون اوت بلونت، يعني بالنسبه للبورت غريفون او لا مين بلون، ثم اذا لو غريف اي لو ريزولتا دو سيت اوبيراسيون. كنحصلوا على طعم، هاد عمليه طعيم بالعربيه. كنحصلوا على نبته جديده كنسميوها غريف. التقنية الثانية le marcottage. Le marcottage est une méthode de multiplication des végétaux par le rhizogénèse. La rhizogénèse يعني عملية تشكل les racines, le développement des racines sur une partie aérienne d'une plante mère. Il est souvent utilisé pour cloner des plantes laineuses dont le bouturage est difficile. On fait généralement le marcottage à la fin de l'été ou au début de l'automne. بالنسبة للماركوتاج هي واحد العملية كذلك ديال la multiplication des végétaux par la rhizogénèse. إلا لاحظتوا أن هذه التقنية استنبطها الفلاح من خلال يعني ديك la multiplication par ستولو دي فريزي مثلا اللي كتوقع يعني بشكل طبيعي، يعني تقنية متشابهتان، طبيعية par le ستولو وهذه يعني تدخل الإنسان. كنستعملوا فيها une partie aérienne، يعني واحد لابوس aérien، الجذع ديال الشجرة مثلا معينة، وهذه كتستعمل بزاف للتكاثر ديال لي بلونت لينوز اللي كتميز يعني بالخشب الصلب والتي يعني يصعب يعني استعمالها كتقنية بالنسبة للولاد ديال البوتوراج. وبالتالي هذا الجذع يتم تثبيته في أو جزء منه يتم تثبيته في التربة ثم طمرها يعني في انتظار تشكل لي غاسين اللي ريزوجينيز، يعني انتظار تشكل ديال لي غاسين، ثم من بعد يعني يمكن قطع الجذع وفصل النبتة الجديدة بمجرد ظهور أوراق جديدة هنايا، يعني يمكن فصل النبتة الجديدة عن النبتة الأم. نفس الشيء هنا توضيح لهذه العملية. يتم تثبيت هذا جذع الشجرة في التربة في انتظار تشكل الجذور، ثم بعد ذلك كما قلنا يمكن فصله عن النبتة، لكن هذا الفصل لا يتم إلا بعد يعني تشكل الجذور اللي يعمل بطبيعة الحال على امتصاص الماء والأملاح المعدنية بالنسبة للنبتة الجديدة. هذه العملية كتدار في نهاية فصل الصيف أو لا نهاية فصل الخريف، أوقات مناسبة لهذه العملية.
ثم عندنا دونك دائما مع لو ماركوتاج كونسيست ا لا ميز اون كونتاكت دون بارتي ايريان كيما قلنا. دونك كنفوكسيو عليها وكنثبتوها على او في تربه، كنثبتوها في تربه. جو بلونت افيك ان سبسترا هوميد، كنديروا لها تربه وكنديروا يعني جميع يعني ممكن نزيدوا الجبال ثم نسقيو هذا الماء بور فافوريزي يعني الريزو جينيز او التشكل ديال الجذور جوسكا لاباريسيون دي راسين كما قلنا. On peut alors servir la marcotte, c'est-à-dire séparer la partie aérienne avec ses nouvelles racines de la plante. إذا كما قلنا بمجرد ظهور الجذور يمكن فصل النبات الجديد عن النبات الأصلي أو الأم. ثم تقنية أخرى هي le bouturage. Donc le bouturage est un mode de multiplication végétative de certaines plantes consistant à donner naissance à un nouvel individu à partir d'un organe ou d'un fragment d'organe isolé, morceaux de rameaux, feuilles, racines, tiges, écailles de bulbes, etc. Donc هذه التقنية ديال البوتوراج اللي هي كذلك دائما التقنيه ديال الميتيكاسيون فيجيتاتيف كنستعملو فيها ان اورغان كيف ما بغا يكون ديال النبات. يمكن يكون قطعه من التيج، يمكن يكون ورقه، يمكن يكون من جذور اكسيتيرا. يعني بمجرد وضعها يعني في التربه وتوفير يعني الظروف الملائمه كتظهر عندنا الجذور ثم اذا انطلاق نبته جديده مشابهه للنبته الاصليه. دونك كما قلنا ان اورغان يعني عضو من الاعضاء النباتيه او جزء من هذا العضو. حبذا كذلك انه تكون فيها لي بورجون المنطقه اللي كتسمح بها للتكاثر والنمو ديال هذا النبات. دونك سي une technique qui consiste à enterrer partiellement le fragment contenant un bourgeon dans le sol pour donner naissance à une nouvelle plante. دونك كنهضروا على بوتور. دونك هذا البوتور كما قلنا اي فراغمون كيف ما بغا يكون في النبات يعني شريطه يكون فيه هذا لو بورجون اللي غيسهل العمليه ديال انطلاق ديال نبات جديد بعد تشكل الجذور. دونك enterrer partiellement dans le sol. دونك كنديرو لونفيسمون ديالو في السول، كنديرو في التربه بشكل جزئي. Donc دائما هذيك لا تكنيك دو بوتوراج غادي نشوفو سكون ابيل لو ميكرو بوتوراج او المختبر culture in vitro. Le micro-bouturage est la technique la plus répandue pour produire un minimum de temps un maximum de plantes. الهدف ديال هذا الميكرو-بوتوراج انه كيعطينا بزاف ديال لي بلانت في واحد الوقت اللي هو وجيز جدا يعني في المختبر. دونك غادي نشوفو لي زيتاب ديال هاد الميكرو بوتوراج. دونك في البدايه كوم اكزومبل سي عندنا برانات البطاطس، بريليفمون دان بورجون. كناخدو البورجون ديال البطاطس يعني دوك العيون اللي شفنا في البطاطس كتشكل بمثابه براعم، ثم اذا اخذوها الى المختبر وتوفير الظروف الملائمه للانبات. ثم بعد ذلك اذا كنحصلوا على جزء من هذا النبات ديال البطاطس، النبته كما كتلاحظوا لا التيج ولي فوي ديالها. ثم من بعد يعني ملي كتشكل عندنا هاد التيج بارتير ديالها من لو بورجون اللي قلنا في طاب 2 كتجي لي طاب 4 بريليفمون دي بورجون. دونك هاد التيج الجديده اللي فيها بزاف ديال لي بورجون الحجر ديالها كيتم قطع كل بورجون عاوتاني بوحدو. كنحصلوا على بزاف ديال لي بورجون باغ اكزومبل سي 1 2 3 4 6 دونك 6 ديال لي بورجون جداد. كنعاودو نفس العمليه اللي درنا في طاب 2 دونك ميزون كولتور دي نوفو بورجون باغ بوتوراج. ثم بعد ذلك اوبتونسيون دي تيج كنعاودو نحصلوا على لي تيج اللي حصلنا عليها في المرحله الثالثه. ثم اخيرا دونك ديفلوبمون دي جون بلانت سو سير. من بعد كننقلوا هادو من المختبر لي سير كندوهم يعني لي سير يعني في البيوت البلاستيكيه. ثم اذا كنحصلوا على نباتات صغيره قابله يعني لنقلها حقول ديال هاد البطاطس واذا الحصول على نباتات جديده مثمره اللي كتعطينا برانات البطاطس. دونك هاد العمليه كتبين اننا في ظرف وجيز يعني ممكن الحصول على عدد كبير من لي بلانت، وبالتالي اذا ربح الوقت بهذه العمليه ديال ميكرو بوتوراج. Donc l'intérêt horticole et agronomique de culture in vitro est grand car les végétaux obtenus ont tous les mêmes propriétés. Donc الأهمية ديال هذه العملية ديال الميكروبوتوراج عندها واحد الأهمية كبيرة باعتبار مجموعة من الخصائص اللي هي مشتركة لهذه النباتات، يعني كتكون عندها نفس لا برودكتيفيتي. إذا من بين لي بروبريتي عندنا لا ماتوريتي، النضج ديال هذه النباتات كلها كيكون اون ميم طون يعني كتعطينا المردودية أو مثلا الانتاج في نفس الوقت، وبالتالي كتكون عندنا الريكولت فاسيليتي. الحصول على المنتوج كيكون سهل باعتبار ان جميع النباتات
النباتات كتعطي المنتوج في آن واحد، وبالتالي الريكولت كيكون في نفس الوقت. لوموجينيتي دي برودوي ريكولتي، دونك بطبيعة الحال لوموجينيتي لأن باعتبار أنها من نفس البورجون كما شفنا هنايا، وبالتالي هذه النباتات كلها غتكون عندها نفس الكاليتي نفس الجودة برودوي ريكولتي بحال بحال. دونك il s'agit de fleurs de fruits et de tubercules. هذه ديال البطاطيس، دونك دران البطاطيس غتعطينا نفس الدرانات بنفس الجودة. لو طون دو ديفلوبمون اي رابيد كيكون زي كما قلنا بالنسبة لو طون كيكون رابيد، يعني وقت قياسي كنطلعوا على هذه النباتات، وبشكل كذلك إذا كونترولي مراقب بمتابعة من أخصائيين تربويين. Donc la place occupée dans les armoires de culture est relativement fine. بطبيعة الحال باعتبار أن اللي كنهضروا على لي بورجون فهي جد صغيرة، دونك لا بلاس اوكيبي كتكون يعني ما كتطلبش يعني أماكن اللي هي شاسعة. دونك في المختبر لي زارموار اللي كاينين في المختبر يعني كافيين أننا ننتجوا واحد العدد كبير من هذه النباتات ثم نقلها كما قلنا للبيوت الكلاسيكية قبل زرعها يعني في الحقول الخاصة بها. Il existe donc un avantage à la fois spatial et temporel, la connaissance exacte des besoins hormonaux des végétaux ainsi qu'une vie sanitaire importante sont nécessaires. Donc بالنسبة للزافونتاج من خلال هذا الشيء اللي شفنا، دونك كاين ليزافونتاج اللي هي سباسيال يعني المساحة المتطلبة فهي مساحة صغيرة. temporel بالنسبة للوقت قلنا أنه وقت وجيز. بالنسبة للبوزوان هرمونو التتبع اللي قلنا بالنسبة لهذه النباتات في المختبر فهي بطبيعة الحال كتحتاج لواحد معرفة يعني دقيقة لبوزوان والحاجيات الهرمونية. إذا شفنا الأهمية ديال الهرمونات النباتية في الفقرة السابقة، يعني الأهمية ديالها في النمو ديال لي فيجيتو، دونك المعرفة بهذا الدومين هذا كيلعب واحد الدور مهم في النجاح ديال هذه التقنية ديال الميتو بوتيرال. دونك كيكونوا الناس اللي هما يعني متخصصين في ميدان الزراعة. Les scientifiques recueillent également beaucoup d'informations en étudiant les végétaux cultivés in vitro. بطبيعة الحال من خلال هذه الزراعة المختبر فالسيونتيفيك العلماء يعني كياخذوا مجموعة من المعلومات، مجموعة من الدراسات كيديروها من خلال هذه الزراعة المختبرية. Donc ils utilisent cette technique pour faire des essais transgéniques. Donc كيديروا مجموعة من التجارب ديال النقل ديال المورثات النباتات والتعديل الوراثي للنباتات grâce à l'introduction du gène particulier. دونك يتم إدخال مجموعة من المورثات على نباتات وتجارب خصوص يعني النتيجة ديال هذه التغيرات الوراثية. Les plantes produisent des protéines qu'elles ne fabriquent pas naturellement. من بين الأهداف ديال هذه العملية ديال التغيير الوراثي يعني حث بعض النباتات على إنتاج بعض البروتينات التي يحتاج إليها الإنسان مثلا، وهذه البروتينات اللي هي أصلا لا تنتجها بشكل طبيعي. سنتحدث عن التغير الوراثي للنباتات. دونك كوم كونكلوزيون، دونك هضرنا على لا بارتي السابقه على لا مولتيبليكاسيون فيجيتاتيف ناتوريل. دونك قلنا باغ راسين، شفنا ليكزومبل ديال البولب كوم راسين، ثم شفنا باغ تيج سوتيرين او راسين كوم اكزومبل ديال تيبيركول اللي اعتبرناها واحد التيج تحاربي، ثم كاين تيج ايغيان كوم المثال ديال ستولون اللي شفنا بالنسبه للفيزيك، وشفنا تيج سوتيران كذلك بالنسبه للغيزوم اللي شفنا يعني في الفتره السابقة. وشفنا أنه ضرورة يعني تواجد دي ستركتور هيستولوجيك اللي سميناها الميريستين اللي هي خلايا قلنا ضرورية للإنبات باعتبارها غير متخصصة وبالتالي تكون مستعدة لأخذ أدوار معينة في النمو النباتي. إذا قلنا هاد الميريستين كتواجد بكثرة على مستوى لي بورجون، ثم إذا بتدخل لي فيتو هرمون دونك لوكزين خاصة اللي شفنا أنه يعني كيلعب دور مهم في النمو النباتي. سيتوكين كذلك، إذا الزين السيتوكين اللي قلنا دوز هرمون انتاغونيست بالنسبة للنباتات. دونك الهدف هو الحصول على نوفيل انديفيدي ايدونتيك على بلانت لينير، الحصول على نبتة جديدة مشابهة للنبات. ثم كانت هذه الفترة هذه تطرقنا إلى لا مولتيبليكاسيون فيجيتاتيف ارتيفيسيل يعني تدخل الإنسان في الميدان الفلاحي. دونك شفنا البوتوراج، غيفاج، ماركوطاج، دونك استعمال لي فراغمون ديال التيج أو ديال لي فوي أو ديال لي راسين اللي قلنا يفضل أنه يكون فيها دي بورجون اللي غتسمح بالحصول على دي بوش جداد. دونك غراس أو ميريستين دي بورجون دي فيتو هرمون دائما. إذا داكشي علاش كنهضرو على لي بورجون لأن هي اللي كتوفر هذه العناصر الضرورية للنمو
النباتي هرمونات وكذلك ستركتور هيستولوجي للميريستين. دونك في المقابل كذلك هضرنا على ما يسمى الزراعة في المختبر، استعمال يعني خلايا ميريستيماتيك في بورجون ديال التيبركل ديال البوم دو تير، وبالتالي التحكم كما قلنا في المختبر ممكن النسب ديال الهرمونات، وبالتالي التحكم في النمو النباتي. إذن دائما الهدف هو الحصول على نبتة جديدة مشابهة للنبتة الأم، وبالتالي الحصول على مردودية معينة. دونك هنا كما قلنا بالنسبة للإن فيترو ممكن أنه يكون عندنا تغيرات وراثية بتغيير الجينات ديال النبتة المراد إنباتها في المختبر. Donc, merci pour votre attention, mes chers amis. Donc, à très bientôt avec le 5e chapitre. N'oubliez pas de liker, partager et surtout d'abonner. À bientôt.